السلام عليكم. الناس اللي كيسولوا على ال 5100 كيبغيو كاميرا budget ناقص و qualité مزيانه ويكون فيها l'écran كتقلب، تكون l'écran ديالها كتقلب على الشكل اللي بغيتي تصور بها فيديو، تشوف راسك، بغيتي تفلوغي، بغيتي تصور بها شي نوع ديال التصوير اللي كيحتاج انك تشوف ال cadrage ديالك في les vidéos. راه كاين ال 5100 كيجيو فيها منفذ ديال الميكروفون اللي غتبغي نتا، فيها ال AV out، فيها GPS وال HDMI. HDMI اهم منفذ فيها هو الميكروفون و port ديال ال HDMI باش تقدر بغيتي تركب moniteur كبير مثلا ولا شي حاجة كيخدم لك مزيان. كاميرا كتجينا بعدسه اللي هي 18-55 ملم، image stabilisée VR. كاميرا كتجيبها design فيها كاع les modes اللي غتحتاجي ان شاء الله. ساهله في الخدمة ديالها بزاف، الخدمة ديالها ساهله باش انك تتعامل معها. كتجيب 16 ميجا بيكسل، ايزو من 100 حتى 12800. كتجينا ب vidéo full HD ب 30 اطار في الثانية. كاميرا الشدة ديالها مناسبة في اليد، شوف معايا الشدة ديالها مناسبة في اليد، والثمن ان شاء الله مناسب 2800 درهم. 2800 درهم غتبقى عليكم 1855 ديالها و chargeur. كاميرا نيكون فيها qualité مزيانه في la photo و la vidéo، فيها autofocus. بالنسبة la photo فيها autofocus مزيان، كيفوكسي لك مزيان. des lenses ديالها الخاص، les lenses الخاص باسمنه مزيانه. مثلا بغيتي اي objectif فيها راه غتلقى عندنا ان شاء الله بثمن مزيان. اللي بغى معليه يتواصل معنا واللي يدوز عندنا كاميرا lens. التوصيل راه متوفر في المغرب كامل ان شاء الله، فين ما كنتي كنقدروا نصيفطوك produit حتى لعندك ان شاء الله باحسن ثمن. مرحبا بكم. بالنسبة ل port carte mémoire كنلقاو فيها port carte mémoire SD العادية في الجنب. اللي بغى معليه يتواصل معنا ان شاء الله، يكونفيرمي معنا، نصيفطو له في المكان واللي يدوز عندنا. مرحبا بكم.